جديد في تصحيح سلسلة التمارين من درس الموفمون اي روبو فيتاس موين موجه لتلاميذ السنة الثالثة تعليم ثانوي إعدادي مسار دولي استعدادا للفروض وكذلك الامتحان الموحد الجهوي. Première question, répondre par vrai ou faux. أجيب بصحيح أم خطأ. Si la vitesse est constante, le mouvement sera uniforme. Si la vitesse est constante, le mouvement sera uniforme. قبل ما نجاوبوا على التمرين لا بأس نديروا واحد بيتي رابيل. Donc la vitesse كاين عندنا ثلاثة الحالات. La vitesse constante ou augmente ou diminue. يعني السرعة تكون ثابتة أو تتزايد أو تتناقص. عندما تكون السرعة ثابتة constante, le mouvement sera uniforme. الحركة منتظمة. Si la vitesse augmente, عندما تتزايد السرعة, le mouvement est accéléré. نقول أن السرعة متسارعة، أن الحركة متسارعة. Si la vitesse diminue, عندما تكون السرعة تتناقص, le mouvement retardé، متباطئة. Voilà. Si la vitesse est constante, le mouvement sera uniforme. C'est vrai. جواب صحيح. OK. إذا هنا غادي نكتبوا vrai. La trajectoire est une droite, le mouvement est rectiligne. Trajectoire. هنا لا بأس نديروا واحد petit rappel على les trajectoires. المسارات. On peut distinguer شنو هو المسار. المسار هو هذاك الخطوط، هو هذاك المكان اللي كتبعوا، الأثر اللي كتبعوا واحد الشيء أثناء حركته. ممكن نستنتجوا 3 types de trajectoire. Trajectoire rectiligne مسار مستقيمي. Trajectoire circulaire مسار دائري. Trajectoire curviligne مسار منحني. مثلا هنا سيارة في طريق مستقيم كتعطينا une trajectoire rectiligne. عقارب الساعة، نقطة من عقارب الساعة كتعطينا مسار دائري. متزلج مثلا أثناء رياضة التزلج كيعطينا هذا المسار منحني، مرة ينحرف على اليمين ومرة على اليسار. Donc la trajectoire est une droite, le mouvement est rectiligne. Vrai. إذا كان المسار على شكل مستقيم فالحركة نقول أن الحركة مستقيمية. Si la vitesse augmente au cours du temps, le mouvement sera décéléré. Attention, la vitesse augmente. وديسيليري كتعني متباطئة. إذا كانت السرعة تتزايد قلنا راه الحركة كتكون متسارعة، كتكون أكسيليري ماشي ديسيليري. ألوغ هنايا غادي تكون المعلومة خاطئة. فو. أوكي. Donc on passe deuxième question. Complétez les phrases par les mots suivants. غالبا في الفروض وأيضا في الامتحانات الجوية كنلقاو بحال هاد الامتحانات بحال هاد الأسئلة. Donc le référentiel, trajectoire, repos, mouvement, circulaire, curviligne, rectiligne. Première question, première معلومة الأولى. L'état d'un objet doit être décrit par rapport à un autre objet qui sert de référence. يعني l'état de quoi؟ يعني حركة أو فين هي l'état de repos يعني سكون mouvement. يعني هنا غادي تكون مثلا repos, l'état de repos ou de mouvement حركة أو سكون. d'un objet doit être décrit par rapport à un autre objet qui sert de référence. إذا هذاك الجسم اللي كندرسو الحركة أو السكون كيتسمى le référentiel المرجع le référentiel. OK. Donc das mouvement, das repos, das référentiel. d'un point d'un mobile l'ensemble des positions. شنو هو الشيء اللي كيعطينا مجموعة المواضيع؟ هو المسار qu'il occupe durant son mouvement. Donc المسار هو la trajectoire. Donc la trajectoire هذا التعريف ديال la trajectoire المسار. Donc la trajectoire d'un point d'un corps mobile est l'ensemble des positions qu'il occupe durant son mouvement. Il y a 3 types de trajectoires. 3 الأنواع ديال المسارات راه درنا لهم تذكير. كاين المسار هذا العداز، كاين مسار سيركولير مسار دائري، مسار كيرفيلين مسار منحني، وكاين مسار ريكتيلين مسار مستقيم. Voilà. Donc troisième question, relié par une flèche. صل بخط. إذا هنايا غادي نقراو هاد المعلومات. في العمود الأول كاين لا بورت باب، لاسانسور، غروند رو دو ناسيل. ترانسلاسيون ريكتيلين إزاحة مستقيمية، روتاسيون دوران، ترانسلاسيون سيركولير. هلا بورت عند فتح الباب، ملي كنبغيو نفتحوا الباب راه كنلاحظوا بأن هذاك الباب تيدير لنا واحد الدوران. إذا شنو غادي تكون؟ إذا هنا الباب فراه روتاسيون نوع الحركة ديالو حركة إزاحة.
لاسونسور هو هذا. الا خدينا هذا المصعد وخدينا واحد المتجه من هذا المصعد، هذه المتجهه مثلا هذه نسميها ا بي. فاش كيصعد هذا المصعد كنلاحظوا بان المتجهه ا بي كتحافظ، هذه القطعه ا بي كتحافظ على نفس الاتجاه. والا كانت عندنا قطعه اثناء حركه تحافظ على نفس الاتجاه نقول ترانسلاسيون ريكتيليني، حركه نعم ازاحه مستقيمه. دونك هذه غادي تكون ترانسلاسيون ريكتيليني. هنا غادي يكون الخط ديالنا كوم سا. غروند رو دو ناسيل، غروند رو دو ناسيل مدورة الألعاب. مدورة الألعاب بطبيعة الحال هي هذه. كنلاحظوا ناخذوا واحد القطعة من هذه المدورة، هاد ناخذوا مثلا هذه القطعة هذه، كنلاحظوا مثلا أنها كتحافظ على نفس الاتجاه أثناء الدوران، راه حتى هي إزاحة أوكي سيركولير، ترانسلاسيون سيركولير، إزاحة دائرية، يعني راه كتدور ولكن هذيك القطعة راه تحافظ على نفس الاتجاه ديالها. دونك كيستيون نيميرو 4، كومبليتي لو طابلو دي غروندور فيزيك. كاين عندنا مقادير فيزيائيه اللي هما لا ديستانس، لو طون، لا فيتاس. اونيتي انترناسيونال، الوحده العالميه. اونيتي براتيك، الوحده العمليه. لا باس نديرو العلاقه اللي كتربط بين هاد لا ديستانس دي، لو طون تي، لا فيتاس في. هذه كنستعملوها في الدرس ديال الحركه، لو موفمون. بور كالكولي لا ديستانس راه هذه غنعتبروه قسمه وهذا ضرب. لا ديستانس هي في فوا تي. الا طلبني حساب المسافه في فوا تي. الا طلبني حساب السرعه راه في ايكال دي سور تي، في ايكال دي سور تي. ولا طلبني حساب الطون، المده الزمنيه، راه تي دي سور في، دي سي تي دي ايكال كوا دي سور في. نشوفوا دابا الوحدات. راه لا ديستانس الوحده العالميه ديالها هي لو كيلومتر، والوحده الوحده العالميه هي لو متر، والوحده العمليه سي لو كيلومتر. لو طون، لا دوري، المده الزمنيه، الوحده العالميه ديالها لو سكوند، والوحده العمليه اللي كنستعملو سي لور. ولا فيتاس سي لو متر بار سكوند. كنكتبو متر بار سكوند، في بعض الاحيان كنكتبو متر سكوند موان زهره، بحال هذه كيلومتر بار اور، وبعض الكتابات كنكتبو كيلومتر اور موان زان. دونك هادو هما الوحدات. دونك هاد العلاقه خصنا نضبطوا ايضا هاد الوحدات كيفاش كننتقلوا من وحده، من علاقه لعلاقه او من مقدار لمقدار. كيستيون نيميرو 5، répondre par vrai ou faux. La vitesse moyenne s'exprime par la relation V égale à D sur T. نرجعوا لذاك العلاقه، واش V كتساوي D sur T؟ راه V تساوي D على T. دونك خطا، فو. Donc, deuxième معلومة الثانية، deuxième information, la vitesse instantanée se mesure par un radar. La vitesse instantanée راه كنقيسوها بالرادار. مثلا في أثناء الطريق ملي كيكون مثلا درك وكيوقف شي سيارة وتيقول ليها راه ارتكبتي مخالفة، راه قاسوا ليه السرعة اللحظية بالرادار. دونك فغي. Donc la nature de mouvement lors de freinage. Lors de freinage est un mouvement retardé. لاحظوا معايا اثناء الفرمله. نفترضوا مثلا واحد السياره كتمشى في واحد الطريق مثلا، اوكي، ولكن هاد السياره لاحظ السائق واحد الخطر، اذا من بعد واحد المده ضغط على الفرمله. من بعد ما يضغط على الفرمله راه السياره غادي تناقص السرعه ديالها. مثلا كانت كتمشى ب 80 غادي تصبح ب 60، غادي تمشي ب 40، في واحد اللحظه غادي توقف. اذا نقول ان الحركه ديال السياره في هذه الحاله متباطئه. لا ناتور دو موفمون لور دو فريناج دان موفمون اي روتاردي متباطئه، سي فري. دونك كيستيون نيميرو 6، كومبليتي لي فراز سويفون باغ لي مو سويفون. اذا غادي نعمروا هذوك الفراغات بما يناسب. عندنا واحد الجمل هنا غالبا دائما كنطيحوا في هذه التمارين في الفروض ايضا وفي الامتحان الجوابي على 8 ديال النقاط. خصنا نضبطوا بحال هذا النوع من الاسئله. تراجيكتوار، نوسيون ريلاتيف او موفمون، كور دو ريفيرونس. Une ligne continue qui relie les positions successives d'un mobile et هذوك النقاط اثناء حركه واحد الجسم. هذوك النقاط اللي كيخلي في الاثر ديالو كنجمعوا داك الاثر فاش كيتمشى وكناخذوا النقاط. هذاك النقاط هذاك الاثر ديالو يسمى المسار، سي لا تراجيكتوار. اذا تراجيكتوار
Donc le mouvement et le repos dépendent du cours de référence. On dit qu'ils sont إذا الحركة والسكون هما يتعلقان في بعضياتهما. ما كنقولش الجسم فيه حركة ونسكت، كنقول جسم حركة بالنسبة وأيضا في سكون بالنسبة. إذا هذوك كيتسموا مفهومان نسبيان. Ce sont des notions relatives. Notions relatives. Notions relatives. Donc si le corps change de position par rapport à un corps يعني أن واحد الجسم غير موضعه بالنسبة لجسم آخر. on dit qu'il est en mouvement. يعني راه عطاهم لنا بالترتيب فقط. يعني ملي كتجاوب وكتلقى تعطى بالترتيب كتشك، خصك تكون ضابط المعلومات. اوكي. Donc pour déterminer le mouvement ou le repos d'un objet vous devez choisir un autre objet appelé. يعني لدراسة حركة أو سكون جسم آخر يجب اختيار جسم يسمى الجسم المرجعي corps de référence. Donc هنا بقات لنا كلمة أخيرة corps de référence. Question numéro 7. Relié par une flèche. سير بخط. Mouvement retardé, mouvement uniforme, mouvement accéléré. يعني سرعة أو حركة متباطئة، حركة منتظمة، حركة accéléré. accéléré متسارع. ردوا البال بعض المرات كتعطى ديسيليغي. ديسيليغي راه هي غوطاردي. نشوفوا هنايا فيتاس اوغمونت، راه كنعرفوا الا كانت غوطاردي كتكون فيتاس ديميني. اذا هذه مع هذه. اوكي، استنتبهوا مزيان قبل ما نجاوبوا. دونك يونيفورم يعني حركه منتظمه، سرعه ثابته، فيتاس كونستانت يعني هذه مع هذه. اكسيليغي متسارعه، فيتاس اوغمونت يعني هذه مع هذه. وكتبقى لنا واحد المعلومه غير زائده، هذيك المعلومه غير مشوشه. شنو هي المعلومه المشوشه اللي تعطات هنايا؟ فيتاس نول. فيتاس نول المعنى ديالها فيتاس تساوي صفر. في هذه الحاله راه الجسم في حاله سكون لا يتحرك. ندوزو المعلومات. السؤال الثاني 8. شنو كيقول لنا هذا السؤال؟ اونتور لا بون ريبونس يعني غادي نديرو دائره على الجواب الصحيح. كتكون عندنا معلومه فيها معلومتين، فيها كلمتين، نختاروا الكلمه الصحيحه. لا ديستانس داغي مسافه التوقف. ديبون دو كوا؟ دو ليتا دو لا روت كور دو ريفيرونس. هو واش المسافه ديال التوقف كتتعلق بحاله الطريق او الجسم المرجعي؟ بطبيعه الحال كتتعلق بحاله الطريق. الا كانت هذا الطريق مبلله راه مسافه التوقف كتكون كبيره، والا كانت هذا الطريق سيش ناشفه راه كتكون مسافه التوقف صغيره. دونك ديبون دو ليتا دو لا روت. دونك هذا هو الجواب الصحيح. Le type de mouvement des aiguilles d'une montre est une rotation-translation. Les aiguilles d'une montre عقارب الساعه. عقارب الساعه بطبيعه الحال راه واحد النقطه من عقارب الساعه كدير لنا حركه دوران. اوكي، ناخذ مثلا هذا الشكل هذا. عندنا هذا العقرب هذا، عندنا مثلا هذا العقرب راه في واحد اللحظه غادي يدور غيصبح هنايا، في واحد اللحظه ثاني غادي يدور غيصبح هنا. كنلاحظوا راه دوران، هذه روتاسيون ماشي ترانسلاسيون. دونك لو تيب دو موفمون دي زيغوي دو مونتر اي اون روتاسيون، حركه دوران. La distance de réaction dépend de la vitesse type de mouvement. La distance de réaction هي سرعة، هي مسافة رد الفعل. يعني مثلا فاش كيشوف هذاك السائق شي خطر، لاحظوا معايا مزيان، غادي نرجعوا لهذيك الوثيقة السابقة. مثلا في هذه اللحظة شاف الخطر وهنايا ضغط الفرامل، يعني المسافة اللي كتقطعها السيارة بين ملاحظة الخطر والضغط على الفرامل، هذيك المسافة اللي كتقطعها كتسمى لا ديستانس دو رياكسيون. هذه المسافة باش كتعلق؟ راه كتعلق بحالة السائق والسرعة أيضا، لا تتعلق بنوع الحركة. دونك ديبون دو لا فيتيس. إذا باش ما كانت السرعة كبيرة راه باش ما كانت المسافة ديال رد الفعل أكبر. كومبليتي لي فراز. كيستيون نيميرو 9. كومبليتي لي فراز سويفون. بطبيعة الحال كيتعطى لي هنا واحد المجموعة من الجمل ناقصة. دونك si la vitesse est pendant le mouvement on dit que le mouvement est uniforme. غير كنشوف uniforme راه لا فيتاس كتكون كونستانت السرعة. عندما تكون السرعة ثابتة الحركة منتظمة. et elle est dans le cas d'une vitesse décroissante. décroissante يعني تناقصية. كاينة croissante تزايدية، décroissante بحال قال لي la vitesse diminue. إلا كانت la vitesse diminue le mouvement dans ce cas est retardé. retardé يعني متباطئة.
Le mouvement et l'immobilité. Le mouvement هي الحركة. L'immobilité هي السكون ou bien le repos. الحركة والسكون sont des concepts. هاد les concepts اللي قلناهم ce sont des concepts relatifs يعني نسبية. Relative. Nous choisissons donc un autre corps est appelé corps de référence ou bien le référentiel. إذن الحركة والسكون هما مفهومان نسبيان. دائما كنختار واحد الجسم اخر يسمى الجسم المرجعي لو ريفيرونسيال. هنا ما كاينش هاد اس. Pour calculer la vitesse moyenne nous appliquons la relation. اذا باش نحسب السرعه المتوسطه كنرجعوا دائما لهذا الجدول خصنا نحفظوا بهذه الطريقه. V تساوي دي مقسوم على تي. راه قلنا هذا قسمه وهذا ضرب. الا مطلوبه في هي دي مقسوم على تي. دونك لا غولاسيون اللي مطلوبه هنايا فقط par la relation V égale à D sur T. Voilà. On passe question numéro 10. Donc, deux voitures A et B. سيارتان A و B roulent à la vitesse moyenne 40 heures par kilomètre. يعني كيتمشاو بنفس السرعة. هذه أول ملاحظة. السيارتان كيتمشاو بنفس السرعة 40 km في الساعة. Complétez les phrases suivantes. La voiture A est en par rapport à la Terre. طبيعة الحال la voiture A est en mouvement par rapport à la Terre. إذن السيارة A في حركة بالنسبة للأرض. Et en par rapport à la voiture B. لاحظوا معايا مزيان. ها هي السيارة A هي السيارة B. نفترضوا دابا كيتمشاو. تبع معايا مزيان الحركة. شوفوا مزيان دابا راه كيتمشاو مثلا في واحد الطريق مستقيم. هل السيارة A تغير موضعها بالنسبة ل B؟ راه كيتمشاو بنفس السرعة. إلا كيتمشاو بنفس السرعة يعني المسافة بيناتهم ما كتغيرش. يعني بحال السيارة A راه فيه سكون بالنسبة للسيارة B. وأيضا السيارة B في سكون بالنسبة للسيارة A. ولكن السيارتان A و B في حركة بالنسبة للأرض. Donc on dit que A est au repos par rapport à B. La voiture B est au repos par rapport à la voiture A. Donc et en repos. إذن راه السيارة A راه في سكون بالنسبة للسيارة B. واخا كيتمشاو بجوجهم. La voiture A est en cas par rapport au conducteur. نركزوا دابا على السيارة A والسائق. كنلاحظوا دابا السيارة راه كتحرك. كنلاحظوا بأن السائق لا يغير موضعه بالنسبة للسيارة. On dit que la voiture A est au repos par rapport au conducteur. نقول أن السيارة A في حالة par rapport au conducteur في حالة سكون بالنسبة للسائق. ندوزو للسؤال رقم 11. Déterminer de chaque cas de chaque objet. Déterminer de chaque objet. Objet. اللي غادي نجاوب فقط على هذه. لو تيب دو موفمون لو تيب دو لا تراجيكتوار. عطاونا هذا الجدول. عطاونا ان اوبجي. عطاونا موفمون دي زيغوي دي مونتر يعني حركه عقارب الساعه. لو موفمون داسانسور لور دو لا سونساسيون يعني حركه هذاك لاسانسور اثناء الصعود. غادي نبداو لي زيغوي دي مونتر. نرجعوا لهذا لي زيغوي دي مونتر هي هذه. كنلاحظوا بان راه لو تيب دو موفمون سي اون موفمون دو روتاسيون. ناخذوا هذه النقطه هنا وناخذوا هاد فاش دارت واحد شويه راه وصلت هذه النقطه هنا. فاش دارت واحد شويه وصلت هذه النقطه هنا. كنلاحظوا بان طبيعه الحركه حركه دوران وهذا المسار راه دائري. داكشي اللي كاين هنايا. لو تيب دو موفمون سي روتاسيون دوران روتاسيون. لو تيب دو لا تراجيكتوار سيركل سيركولير. نرجعوا دابا لاسانسور. لاسانسور هو هذا المصعد هذا. هذا المصعد شنو هي طبيعه الحركه؟ راه لو موفمون خدينا هذه المتجهه ا بي. هذه المتجهه ا بي حافظت على نفس الاتجاه. نقول انها حركه ازاحه موفمون دو ترانسلاسيون. ولو تريب دو تراجيكتوار الا خدينا واحد النقطه ا هنايا وتمشينا للنقطه بي كنلاحظوا بان هذه النقطه ا دارت لنا واحد المستقيم يعني تراجيكتوار rectiligne. Donc type de mouvement translation ou trajectoire rectiligne. Donc question suivante. Complétez les phrases suivantes. غادي نعمروا هاد الفراغات فقط. Le chemin parcouru par un objet représente du mouvement. يعني le chemin هو الأثر ديال واحد الجسم أثناء حركته. إذا عندنا واحد الجسم مثلا هذا كيتحرك مثلا هكذا. هذا الاثر اللي خلى كيتسمى المسار لو تراجيكتوار لا تراجيكتوار. دونك لو شومان باركوري بار ان اوبجي ريبريزونت لا تراجيكتوار دو موفمون مسار الحركه.
Donc l'objet est dans un mouvement de rotation. عندنا واحد الشيء في حركة دوران. Si la trajectoire de tous ces points ayant même centre. إذا عندنا واحد لوبجي ناخذ مثلا عقارب الساعة ها هو في دوران. إلا خدينا هذا لو بوين راه كدينا هذا المسار دائري. خدينا مثلا هذه النقطة راه وصلت من بعد هنا وصلت من بعد هنا كدير لنا مسار دائري. إذا متى يكون الجسم في حركة دوران؟ إذا كانت أحد نقطة من نقاطه كتكون لنا واحد المسار على شكل دائرة. Donc l'objet est dans un mouvement de rotation si la trajectoire de tous les points est un cercle ayant le même centre. عندها نفس المركز. Décrire le mouvement ou l'immobilité d'un objet nécessite de choisir un autre corps appelé. يعني باش ندرسوا حركة أو سكون جسم آخر نختار دائما جسم آخر يسمى الجسم المرجعي c'est-à-dire le référence ou bien le corps référentiel. Le corps de référence. الجسم المرجعي. OK. Donc on passe question numéro 13 répondre par vrai ou faux. سنجيب بصحيح أو خطأ. نقراو المعلومة مزيان نتذكروا الخاصية ديال الدرس ونجاوبوا. Si la vitesse est constante le mouvement est uniforme. قالوا لنا إلا كانت السرعة ثابتة الحركة منتظمة. vrai. طبيعة الحال هنا غيكون الجواب vrai. La vitesse moyenne s'exprime par la relation V تساوي D sur T. إلا لاحظتوا معايا شحال من مرة كيتعطى هذا السؤال. La vitesse moyenne V. كنرجعوا دائما لهذا راه في تساوي دي مقسوم على تي. واشنو عطاونا هنا؟ في تساوي دي مضروب في تي. اذا فو. لا ناتور دو موفمون لور دو فريناج ايت ان موفمون روتاردي. اثناء الفرمله فاش نعاودوا نرجعوا لهذا الوثيقه اثناء الفرمله فاش كيلاحظ السائق شي خطر يضغط على الفرامل. فاش كيضغط على الفرامل راه السياره ديالته مثلا كانت كتمشى ب 80 فاش كيضغط على الفرامل غادي وكتنقص السرعه كتولي 60 40 كتوقف واحد اللحظه. كنلاحظوا بان السرعه تتناقص وعندما تتناقص السرعه كتكون غوتاردي يعني متباطئه. لا ناتور دو موفمون دو فريناج ايت ان موفمون غوتاردي. فري. لا ديستانس دو فريناج ديبون دو ليتا دو لا روت. يعني مسافه الفرمله تتعلق بحاله الطريق. بطبيعه الحال تتعلق يعني باش نشرحوا اكثر مثلا الا كانت واحد الطريق سيش ناشفه راه غنضغط على الفرامل غادي دغيا غنشد يتوقف السياره. بينما مثلا في الامطار او الثلوج فاش غنضغط على الفرامل راه السياره ما غادي تتوقف الا بعد قطع واحد المسافه كبيره. دونك لا ديستانس دو فريناج ديبون دو ليتا دو لا روت. فري. تتعلق بحاله الطريق. إذا عندنا تمرين 14 أيضا مستخرج من امتحان من فروض سابقة. كومبليتي لي فراز باغ لي مو سويفون. إلا لاحظتوا معايا راه حنا عاوتاني في مجموعة من المعلومات ديجا دازت. هذه مناسبة نيت باش نحفظوها مزيان ونعاودوا نراجعوها. روتاسيون ريكتيلين كورفيلين تراجيكتوار أوبجي دو ريفيرونس. دان أوبجي دان كور موبيل إي لونسومبل دي بوزيسيون كيل أوكوب دورون سون موفمون. يعني شنو غيكون هنا؟ C'est la trajectoire. Donc, مسار, trajectoire. Donc, il y a trois types de trajectoires. ثلاثة أنواع المسارات. circulaire, ندوزو هادي بعدا على داس نديرو عليها واحد العلامة. كاين ريكتيلين وكاين كورفيلين. إذا كاين المسار عطاونا هنايا circulaire دائري. نزيدو حنايا مسار مستقيمي ريكتيليني. كورفيلين مسار منحني. اذا كاين ثلاثه الانواع مسارات اللي كاين عندنا في الملخص ديال الدرس. دونك لو موفمون دو رو دو لا بيسيكليت يعني ديك العجله ديال الدراجه كيفاش دايره طبيعه الحركه ديالها. ايتا موفمون دو كنعرفوا كاين جوج الانواع الحركه. كاينه غوتاسيون دوران وكاينه ترانسلاسيون ازاحه. طبيعه الحال العجله راه دوران غوتاسيون. Pour déterminer le mouvement ou le corps d'un objet, vous devez choisir un autre objet, appelez-le. يعني باش ندرسوا الحركة أو السكون ديال الجسم لابد من اختيار جسم آخر يسمى الجسم المرجعي objet de référence. Ok. Voilà. On passe question numéro 15. Cochez la bonne réponse. اختر الجواب الصحيح. كتعطيني واحد لا كيستيون وكيتعطيني ثلاثه ديال الاجوبه او اربعه او جوج. المهم كنختار واحد الجواب. لاكسيون دو لا تير سور ان كور او روبو ايت اون اكسيون ا ديستانس. تاثير الارض على الاجسام تسمى تاثير عن بعد.
c'est une action أولا à distance. À distance. Ok, ماشي contact. À distance واش réparti ولا localisé ولا de contact. À distance réparti يعني عن بعد موزع. La relation entre la vitesse et la distance et le temps. راه عدة مرات درناها. راه في تساوي دي على تي. هذه هي اللي جاوب صحيح. في تساوي دي في تي خطأ. دي تساوي في على ام خطأ. اوكي. L'unité internationale de la vitesse, c'est الوحدة العالمية للسرعة. International de la vitesse moyenne est la mètre par seconde. راه هي متر بار سكوند. هذه الوحدة العملية وراه متر بار سكوند هي نفسها هذه. اوكي. يعني راه عندنا هنا جوج الاختيارات صحيحة. راه متر بار سكوند هي متر سكوند موان 1. Question numéro 16. سؤال رقم 16. Considérons la situation ci-contre. نشوفوا هذه الوضعية. عندنا واحد السيارة، عندنا دراجة، عندنا شجرة، عندنا واحد الطائر وازو. اوكي. La voiture se déplace suivant une ligne droite. يعني هاد السيارة كتمشى وفق خط مستقيم. Quel est le type de mouvement de la voiture? Le type de mouvement de la voiture. عندك هاد التيب دو موفمون كاين عندنا إما حركة إزاحة أو حركة دوران. بما أنه لين دغوات يعني لو تيب دو موفمون هي موفمون غيكتيلين. علاش؟ لأن قلنا لين دغوات يعني غيكتيلين. نديرو ترانسلاسيون دو ترانسلاسيون حسن دو ترانسلاسيون يعني حركة إزاحة. علاش؟ لأنه لين دغوات. Donc, complétez le tableau suivant ci-dessus par mouvement au repos. نشوفوا دابا لو ريفيرونسيال وهنا الشجرة l'arbre par rapport à l'oiseau. راه الوازو لا يغير موضعه بالنسبة للشجرة. Il ne change pas sa position par rapport à l'arbre. Alors, repos. الشجرة بالنسبة للسائق، راه السائق يتحرك. السائق يغير موضعه بالنسبة للشجرة وبالتالي كاينة موفمون. لا فواتور بالنسبه ايضا لا فواتور بالنسبه للشجره، راه لا فواتور تبتعد عن الشجره. دونك il change sa position par rapport à la voiture. Donc on a mouvement. On dit que la voiture est en mouvement par rapport à l'oiseau. La voiture par rapport au conducteur. راه السائق وجالس في الشجره. جالس في السياره. السائق لا يغير موضعه بالنسبه للسياره وبالتالي نقول ان السائق في سكون. La voiture est au repos par rapport au conducteur. إذن إلا كتغير المسافة بين شيئين كنقولوا كاينة حركة. إلا ما كتغيرش المسافة لا يغير الموضع كنقولوا كاينة حركة سكون. Donc, question numéro 17. Une voiture se déplace avec une vitesse constante 108 km/h. يعني واحد السيارة كتمشى بواحد المسافة بواحد السرعة ثابتة. لو كوندكتور فوا ان شا. إذا غادي نحاولوا مثلا نديروا واحد الوضعية هنا صغيرة باش نفهموا هادشي مزيان. عندنا واحد السيارة كتمشى بواحد السرعة ثابتة. السيارة ديالنا هي هادي. من بعد يعني في هاد اللحظة هذا شاف واحد لوشا، واحد لوبستاكل. هاد لوشا كاينة هنا. اوكي. نكملوا القراءة ديالنا. environ 80 متر يعني المسافة بين السيارة والقطة هي 80 متر. Le conducteur a appuyé sur les freins. من بعد يعني ضغط على الفرامل. بطبيعة الحال راه ما غاديش يضغط على الفرامل في نفس اللحظة. السيارة راه تمشات واحد شوية عاد ضغط على الفرامل. في هذه اللحظة ضغط على الفرامل والسيارة غتوقف في كيلكو باغ ما عرفناش فين. Le conducteur a appuyé sur les freins et la voiture s'arrête après avoir parcouru 56 mètres. يعني توقفات من بعد قطع ماذا؟ من بعد قطع 56 متر. فوالا 56 متر. دونك لا كيسيون لا فيتيس دو لا فواتور اون متر بار سكوند. راه عطاونا هنا السرعة هي 108 كيلومتر بار اور. في ايكال 108 كيلومتر بار اور. لا بأس نديرو واحد التذكير. كاين السرعة كيلومتر بار اور والمتر بار سكوند. باش نحول من الكيلومتر بار اور للمتر بار سكوند جو ديفيز اقسمو على 3.6. من المتر بار سكوند للكيلومتر كنضربو في 3.6. اذا شنو غادي نديرو دابا؟ فقط غادي ناخذ 108 ونقسمها على 3.6 وغنحسب فقط وغادي تصبح بالمتر بار سكوند.
اذا بعد ما نجزنا العمليه لقينا 30 متر بار سكوند. اذا فين هو الجواب الصحيح؟ لا فيتاس دو لا فواتور متر بار سكوند اي 30 متر بار سكوند. اذا هذا هو الجواب الصحيح. ندوزو دابا sachant que tr égale à 1 seconde. tr هي مده رد الفعل. يعني لاحظوا معايا، غادي نرجعوا لهاد السيتياسيون. يعني دازت واحد المده زمنيه كتسمى تي ار، وراه غادي تقطع فيها السياره واحد المسافه كتسمى دي ار، مسافه دو رياكسيون. دونك ساشون كو تي ار لا ديستونس دو رياكسيون اي بغينا نحسبوا دابا مسافه رد الفعل. كنرجعوا لديك العلاقه دائما في تساوي هاد المثلث راه كنرجعوا ليه توجور، عندنا في تساوي دي على تي. بغينا نحسبوا دابا دي، دي هي في مضروب في تي. اذا دي تساوي في تي، غنحسبوا دي هي في مضروب في تي. راه حسبنا لا فيتاس، لا فيتاس هي 30، غناخذوا ديك اللي فيها المتر بار سكوند. علاش؟ لان عطاونا تي 1 سكوند، باش تمشي هاد السكوند مع السكوند كتبقى لينا 30 متر. اذا مسافه رد الفعل هي 30 متر. انتبهوا مزيان، دابا راه السياره قطعت واحد المسافه ديال 30 متر ومازال ما ضغط على الفرامل. هذه هي المعنى ديال مسافه رد الفعل. اذا الجواب هنا هي 30 متر. اوكي. لا ديستونس داغي اي، شنو هي لا ديستونس داغي؟ مسافه التوقف. مسافه التوقف هي مسافه الفرمله زائد مسافه رد الفعل. اوكي. راه عطاونا المسافه الفرمله، غادي نرجعوا دابا لهنايا. لو كوندكتور ابوي سور لي فران، لا فيتاس ساريت ابري باركوري 56 متر. هذه هي لا ديستونس دو فرينمون. غادي نرجعوا دابا لهنايا، هذه راه من هنا كتبدا لا ديستونس دو فرينمون. اشنو غنحسبوا دابا؟ غنحسبوا مسافه التوقف. مسافه التوقف كنرمزوا لها بالدي ا. لا ديستونس داغي هي ماذا؟ لا ديستونس دو رياكسيون مسافه رد الفعل بلس لا ديستونس دو فرينمون مسافه الفرمله. راه حسبنا هذه 30 متر وهذه عطاوها لنا في المعطيات 56 متر، كنجمعوا فقط هي 86 متر. اذا دونك لا ديستونس دو فرينمون هي 86. هنا راه كان واحد الخطا، راه غيرتهم، كان واحد الخطا مطبعي. اذا هنا غادي نختاروا هذا 86 متر. اوكي. لو كوندكتور فراب لو شا، هل السائق سيصدم القطه؟ غادي نرجعوا للسيتياسيون. شحال دابا قطع المسافه رد الفعل؟ راه هي حسبناها 30 متر، والمسافه الفرمله شحال لقينا؟ هي عطات 56 متر. فاش جمعناهم شحال لقينا؟ 86. وشحال هي المسافه بين السياره والقطه؟ 80 متر. كنلاحظوا بان السياره راه غادي تجاوز ديك 80، وبالتالي السياره ستصدم القطه. دونك لا ريبونس وي. اوكي. دونك كيستيون نيميرو 18، ريبوندر بار فري او فو. غادي نجاوب بصحيح او خطا. بطبيعه الحال هذه المعلومات راه كتعطى عده مرات. ان اوبجي بوتيتر او موفمون او روبو، يعني ممكن نلقاو واحد الشيء في نفس الوقت حركه وسكون. ناخذ مثلا ابسط الحاجه، ناخذ مثلا واحد السياره، اوكي، وناخذ واحد الشجره. ناخذ لو كوندكتور السائق. راه السائق لا يغير موضعه بالنسبه للسياره. نقول ان السائق في حاله سكون او روبو، وفي نفس الوقت السياره تقترب من الشجره. نقول ان السائق في حاله حركه بالنسبه للشجره. دونك ان اوبجي بوتيتر او موفمون او روبو سولون لو ريفيرونسيال. دونك فغي. اذا حسب المرجع. سي لا فيتاس كونستانت لو موفمون سورا يونيفورم. بطبيعه الحال الا كانت السرعه ثابته راه الحركه كتكون منتظمه. فغي. دونك 1 كيلومتر بار اور يقال 3.6 متر بار سكوند. لا باس نديرو واحد التذكير، كاين كيلومتر بار اور والمتر بار سكوند. باش نتحول من هنا لهنا، راه هنايا كا، عقلوا على هاد كا قسمه نقسمو على 3.6 وهنا غنضربو في 3.6. اذا 1 كيلومتر بار اور، بغينا دابا 1 كيلومتر بار اور. الا بغينا من الكيلومتر بار اور 1 كيلومتر بار اور راه كنقسمو هي 1 على 3.6 كتولي متر بار سكوند. شنو عطاونا هنا؟ كنضربو. اذا فوق خصنا نديرو الضرب ماشي القسمه. لا ديستونس دو فريناج ديبون دو لا فيتاس. بطبيعه الحال ان مسافه الفرمله راه كتعلق بالسرعه. كلما كانت السرعه ديال السياره اكبر كلما كانت مسافه الفرمله اكبر. واحد السائق كيتمشى ب 120 راه ماشي بحال واحد السائق كيتمشى ب 80 او 60. دونك لا ديستونس دو فريناج ديبون دو لا فيتاس. فغي. اوكي. دونك جو باس كيستيون نيميرو 19. شنو تيقول لي هذا السؤال؟
complétez les phrases par les termes qui conviennent. إملأ الفراغات بما يناسب. Donc, pour déterminer le mouvement ou le repos d'un objet, vous devez choisir un autre objet appelé le référentiel. راه عدة مرات شفنا هذا، إذا خصنا نكون دابا ضابطينو le référentiel. Donc, d'un point d'un corps mobile et l'ensemble des positions qu'il occupe durant le mouvement. L'ensemble des positions يعني المسار هو مجموعة la trajectoire هو مجموعة المواضيع التي يقطعها جسم أثناء حركته. Il y a 3 types de trajectoires circulaires كاين rectiligne هذا تعاود شي 3 المرات et circulaire rectiligne et quoi et curviligne يعني مسار circulaire دائري rectiligne مستقيمي curviligne منحني. Donc, la distance de freinage dépend de quoi? La distance de freinage dépend de la vitesse du voiture. يعني مسافة الفرملة راه كتعلق بسرعة السيارة. Et quoi? L'état de la route. L'état de la route. ليطا دو لا روت شنو كنقصدوا بليطا دو لا روت؟ يعني واش هذه واش ناشفه، هذيك يعني مثلا الساش في بعض الاحيان كتكون مبلله بفعل مثلا تساقطات مطريه او ثلجيه. هنا طلبوا منا غير زود، نقدروا نزيدوا الثالثه مثلا اي ليطا دو لا فواتور. اشنو كنقصدوا بليطا دو لا فواتور؟ بالضبط الفرامل لي فران وايضا حالة العجلات لي بنو. الا كانوا شي بنوات ملسين راه ما غاديش يشد ليا الفران دغيا، والا كان الفران ضعيف او ما كاينش كاع راه ما غاديش يشد الفران. فوالا لي دو تيب داكسيون ميكانيك سون هذا السؤال اكسيون دو كونتاك يعني تأثير عن تماس اي اكسيون ا ديستانس يعني تأثير عن بعد. تأثير عن تماس بحال مثلا شي جسم مثلا فوق طاولة كاين تماس، وديستانس مثلا شي جسم حديدي تحت تأثير المغناطيس أو جاذبية الأرض. Donc on passe à la question numéro 20. Cochez la bonne réponse. L'action de la Terre sur un corps au repos est une action. يعني تأثير الأرض على الجسم في حالة سكون. راه تأثير الأرض على الأجسام دائما هي تأثير عن بعد. C'est une action à distance répartie. تأثير عن بعد موزع. La relation entre la vitesse et le temps. شحال من مرة تعاود هذا السؤال؟ راه في تساوي دي على تي. اوكي نضبطوا بحال هاد العلاقات. هذا السؤال غتلقاو عدة مرات. اوكي دونك هذه في تساوي دي على تي، في تساوي دي في تي خطأ، دي تساوي نعم خطأ. L'unité internationale de la vitesse moyenne est l'unité internationale. كاينه l'unité pratique العمليه اللي هي كيلومتر بار اور، واليونيتي انترناسيونال هي المتر بار سكوند، والمتر بار سكوند راه هي في نفسها متر سكوند موان 1. راه متر بار سكوند كتعني متر على سكوند، كنطلع على السكوند الفوق كتولي متر سكوند موان 1. اذا هذه راه هي هذه غوليي كوريكتومون. اذا غادي نصيروا بخط بطبيعه الحال كاين كوم بروميي كولون كاين مجموعه من الانواع ديال لي تراجيكتوار ريكتيلين مسار مستقيمي، trajectoire circulaire مسار دائري، trajectoire curviligne مسار منحني. ان سيربون كنعرفوا مثلا هذاك الثعبان راه كيدير واحد الحركه اثناء حركته، ينحرف مره على اليمين ومره على اليسار. هذا راه سي ان trajectoire curviligne يعني هذا مع هذا. اوكي دونك trajectoire circulaire une voiture dans une autoroute rectiligne. واحد السياره في واحد الطريق مستقيمي، راه غادي دير هكذا ما غاديش تنحرف. إذا هذا راه تراجيكتوار ريكتيلين. اون فواتور دون ان فيراج، واحد السياره وصلت واحد المدار فاش كتجي مثلا الطريق هكذا رجعت، اذا غادي تدور، غادي تولي هنايا مسار دائري حسب هذيك غون بوين. دونك غادي نجاوبوا دابا نربطوا بخط كل حاجه بالخط ديالها. شنو قلنا؟ تراجيكتوار ريكتيلين اون فواتور دون اون اوتوروت ريكتيلين، واحد السياره في واحد الطريق مستقيمي. Trajectoire circulaire, une voiture dans un virage. وبقى ليا curviligne منحني un serpent.
Voilà, comme ça. Donc, on passe à la question suivante. Une voiture part de ville A vers une ville B. عندنا واحد السيارة كتنقل من واحد نديرو واحد السيتياسيون دائما بحال هاد النوع من التمارين خصنا نديرو دي سيتياسيون نديرو واحد الشيما باش نفهمو أكثر. إذا عندنا واحد السيارة كتمشى من واحد المدينة A لمدينة B. نفترضوا هذه هي السيارة ديالنا. أوكي. دونك كي لوان دو 245 كيلومتر. إذا المسافة اللي كتربط بين المدينتين هي 245 كيلومتر. Il arrive à 11h. شوفوا مزيان، انطلقت من 8 الصباح وصلت في 11. انطلقت في 8 وصلت في 11. Entoure la bonne réponse. غادي نديرو دائرة على الجواب الصحيح. La variation du temps entre le départ et l'arrivée de la voiture. يعني الفرق بين لحظة الوصول ولحظة الانطلاق. غنديرو فقط الفرق، غادي نديرو 11 ناقص 8. غنديرو لحظة الوصول 11 يعني 11 ديال الصباح ناقص 8 ناخذ لحظة الانطلاق غنلقاو 3 زور. إذا الجواب الصحيح هنا هو 3. La vitesse moyenne de la voiture en km par heure. شنو هي la vitesse؟ La vitesse هي d sur t. d sur t. شنو هي d؟ هي la distance parcourue، هي المسافة المقطوعة 245 كيلومتر. وشنو هي الطون؟ لو طون هي 3 زور. يلاه حسبناها دابا. إلا قسمنا 245 على 3 غنلقاو واحد العمليه غير مضبوطه. غناخذوا عددين بعد الفاصله 81.66 كيلومتر بار اور. اذا الجواب الصحيح ديالنا هو هذا. اوكي. لا فيتاس موين دو لا فواتير اون متر بار سكوند. راه قلنا دابا من الكيلومتر بار اور كيلومتر قسمه نقسمو. غناخذوا هاد 81.66 غنقسموه على 3.6 وغادي تصبح بالمتر بار سكوند. نستعملوا بطبيعه الحال الاله الحاسبه وننجز. من بعد ما انجزنا العمليه راه لقينا 22.68. كان واحد الخطا 22.68 هنا هي هذه. اوكي. اذا هنايا الوحده 22.68 باردون، يعني القيمه بالمتر بار سكوند هي 22.68 متر بار سكوند. دونك نمر الى التمرين الموالي. كومبليتي بار سو كي مونك. اذا هنا دي مناسبه نعاودو نراجعو باش نحفظو مزيان. ان كور ايتون سيل شونج سا بوزيسيون بارابور ا ان ريفيرونسيال. اذا الا كاين واحد الجسم يغير موضعه بالنسبه للجسم المرجعي فهذا كنقولوا في حاله حركه ايتون موفمون. L'ensemble des positions occupées par un point d'un mobile appelé. يعني مجموعة المواضيع التي يحتلها نقطة أثناء حركته كتسمى لا تراجيكتوار، المسار، لا تراجيكتوار. Donc trajectoire. Et lorsque et lorsqu'il décrit un cercle on dit que la trajectoire est. فاش كيكون هذا المسار كيكون ليا دائرة كنقولوا المسار دائري circulaire. Et lorsqu'il décrit une ligne ondulée, la trajectoire. Une ligne ondulée, يعني واحد الخط هكذا، يعني بحال على شكل الأمواج. La trajectoire est dite curviligne، منحني، curviligne. Donc on dit que la trajectoire est donc هذه نسيناها. Quand un point d'un mobile décrit une ligne linéaire, on dit que la trajectoire est rectiligne. يعني فاش كيكون عندي واحد المسار مستقيم راه كيكون الحركة مستقيمية، مسار مستقيمي. يعني فاش كيكون عندي المسار على شكل مستقيم. Tout segment d'un solide on reste parallèle à lui-même pendant le mouvement. فاش كتكون عندي واحد القطعة من جسم تحافظ، يعني كتبقى متوازية تحافظ على نفس الاتجاه، نقول أن هذا الجسم اون ترانسلاسيون، في حركة إزاحة، في حالة إزاحة. مثلا عندي واحد لوبجي كيتحرك وخديت واحد القطعة أبي من هذاك لوبجي حافظت هذه القطعة على نفس الاتجاه ميم ديريكسيون، نقول أن هذا الجسم في حالة حركة إزاحة، ترانسلاسيون، موفمون دو ترانسلاسيون. D'autre part, tous les points d'un solide on décrivent des cercles centrés sur un même axe. إلا كان الجسم مثلا مثلا عندي هذا الجسم هذا مثلا عقارب الساعة، لاحظوا معي هنايا فاش دارت واحد شويه وصلت عقرب هنايا كنلاحظوا بان المسار كيكون ليا واحد الدائره. اذا الا كان المسار على شكل دائره سونتري يعني كيكون اون روتاسيون، كيكون على شكل نوع الحركه حركه دوران. Tout vecteur choisi d'un solide on ne conserve pas la même direction pendant le mouvement. Tout vecteur choisi d'un solide on
Voilà, deux vecteurs choisis d'un solide en ne conservent pas la même direction. يعني إلا كانت عندنا واحد القطعة لا تحافظ على نفس الاتجاه نقول هنا حركة دوران أيضا rotation. Voilà, question numéro 24. Soit la figure ci-contre عندنا هاد الوثيقة هادي complétée par mouvement au repos. غادي نعمروا هاد الفراغات بكلمتين mouvement au repos. عندنا واحد لو جوي كتحرك نازلة في هاد المنحدر، وعندنا واحد لوبجي لاصق في هاد لو جوي، وعندنا واحد لوبجي بي فيكس. هذا فيكس ثابت ما كيتغير هنا، محطوط فقط. لو جوي ايتون بارابور على لوبجي شوفوا معايا مزيان، هل لوبجي شونج سا بوزيسيون بارابور كنلاحظوا بان هاد لوبجي ما كيغيرش الموضع ديالو، دونك اون دي كو طون روبو في حاله سكون. اي اون بارابور بي، لاحظوا معايا هاد لو جوي راه يبتعد عن بي، يعني يغير موضعه بالنسبه لبي. ايتون موفمون بارابور بي، موفمون. لو تيب دو موفمون دو لوبجي هاد لوبجي فاش كيتحرك ناخذ مثلا هاد بي، هاد المتجه، هاد القطعه بي راه غتحافظ على نفس الاتجاه، فاش غتوصل هنا غادي تبقى هكذا، يعني هاد المتجهه او هاد القطعه تحافظ على نفس الاتجاه، وبالتالي لو موفمون دو لوبجي اي ترانسلاسيون، حركه ازاحه. لو تيب دو موفمون دو لا رو دو جوي، لا رو هي الرويضه، هاد العجله، الا لاحظنا هاد العجله راه كتبقى كدور حول هاد النقطه، حول واحد المحور، وبالتالي حركه دوران، روتاسيون. Donc question numéro 25, un automobiliste parcourt une distance d 300 km et un temps t. اوكي، اذا واحد السائق ديال واحد الدراجه يقطع واحد المسافه 300 كيلومتر في مده زمنيه 3 سوايع 45 مينوت. لا دوري تي اون اور، يعني غادي نحولوا فقط هذيك المده الزمنيه كانت 3 45 مينوت، بغينا نحولوها لأور. كيفاش غنديروا ليها؟ غناخذوها 3 وناخذوا هاد 45 غنقسموها على 60 باش نحولوها لأور. وإلا قسمنا 45 مقسوم على 60 باستعمال طبيعة الآلة الحاسبة غتعطينا 0.75، هي 3 0.75 اور، هي كنجمعو هي 3.75 اور. إذا الجواب الصحيح هو هذا 3.75. للتذكير فقط راه كاينه الأور وكاينه المينوت وكاينه السكوند. من الأور نضرب في 60 عاوتاني نضرب في 60، والعكس نقسم على 60 ثم نقسم على 60. خصنا نحفظوا هادو نضبطوهم مزيان. اوكي، لا فيتاس اون كيلومتر بار اور، شحال عطاونا في لا فيتاس؟ لا فيتاس 300. خصنا نحسبوها اولا لا فيتاس، لا ما عطاوهاش لينا، خصنا نحسبوها. اذا غنستعملوا العلاقه التاليه، في تساوي دي على تي. En utilisant cette relation on sait que v تساوي دي على تي. المسافه المقطوعه راه عطاوها لينا 300 كيلومتر، 300 كيلومتر، وراه حسبنا دابا المده الزمنيه بالاور 3.75 اور باش تعطينا بالكيلومتر بار اور. حسب هذاك الشيء اللي بغينا غنستعملوا طبيعه الحال الاله الحاسبه. 300 الا قسمنا على 3.75 غادي تعطينا 80. اذا الجواب الصحيح ديالنا هو 80 كيلومتر بار اور. Maintenant la vitesse en mètres par seconde. La vitesse en mètres par seconde راه عطاونا لا فيتاس هي لقينا دابا 80 كيلومتر بار اور. من الكيلومتر للمتر بار سكوند نقسم، غناخذ 80 نقسمها على 3.6. غنستعمل بطبيعه الحال آلة حاسبه. 80 الا قسمتها على 3.6 غنلقى بالضبط واحد العمليه غير منتهيه فيها 22. اذا هي هذه 22.22 متر بار سكوند. اذا نمر للتمرين رقم 26 او السؤال رقم 26. دونك ساره اي اسي ا كوتي دو سون فخير، يعني ساره هي هذه جالسه، هذه مثلا ساره وهذا احمد جالسه معاه في السياره. شوازي ان ريفيرونسيال او ساره، غادي نختاروا واحد المرجع بالنسبه لساره حيث ساره او غوبو. اذا ممكن نختار باش تكون ساره او غوبو. كنلاحظوا بان ساره لا تغير موضعها بالنسبه للسياره، وايضا ساره لا تغير موضعها بالنسبه لاخاها احمد. ممكن نختاروا احمد او السياره، مثلا فواتور راه في سكون. وموفمون نلاحظ ان السياره تبتعد عن الشجره، يعني الشجره الا اخترنا الجسم المرجعي كشجره راه كاينه موفمون اونتر ساره الى لاغبر. دونك هنا لاغبر. شوازي ان ريفيرونسيون او لاغبر. دابا غندرسوا لاغبر. لاغبر او غوبو. لاغبر او غوبو غادي نختاروا لا تيغ، الارض. اوكي.
اون موفمون راه السياره مثلا السياره تبتعد عن الشجره، نقول ان الشجره في حركه بالنسبه للسياره. دونك كيستيون نيميرو 28 ريبوندر باغ فري او فو. عندنا هاد السيتياسيون هاد الغروند رو دو ناسيل مدوره الالعاب، وعندنا هاد المقصورات ديال الالعاب. اوكي لو شيما سي كونتر مونتر ان مانيج كي تورن اون اونترين دي ناسيل بوندون لي موفمون. لي ناسيل هما هاد دوك فاش كيركبوا. دونك بوندون لو موفمون لو سيغمون ا بي غارد لا ميم ديريكسيون. اذا عندنا هاد السيغمون ا بي راه قالوا لنا كتحافظ على نفس الاتجاه، راه باينه من الشكل. يعني الا رسمنا ومددنا هاد المستقيم ا بي دائما كنلقاو مستقيمات متوازيه. لا تراجيكتوار دو شاكان دو بوين ا اي بي سو فورم دون دغوات. راه ا شوفوا مع ا كانت هنا صبحات هنا صبحات هنا، واش كتكون ليا دغوات؟ لا، راه كتكون دائره فوق. La trajectoire des points situés sur la grande roue de nacelle forme un cercle. La grande roue هي هذه كلها. إلا خدينا واحد النقطة هنا ها ولات هنا صبحت هنا، شنو كتكون ليا؟ راه كتكون ليا دائرة فغي. لو تيب دو موفمون دون ناسيل اون موفمون دو ترانسلاسيون. راه الناسيل هي هذه. إلا حنا وخدينا واحد المتجهة ا بي وصلت هنا ا بي، كنلاحظوا واحد المتجهه مع هذيك لاناسيل كتحافظ على نفس الاتجاه. وكنعرفوا الا خدينا واحد القطعه من واحد لوبجي وكيحافظ على نفس الاتجاه اثناء الحركه، فهاد الحركه كنقولوا ترانسلاسيون فغي. لو تيب دو موفمون دون غروند رو دو ناسيل اي موفمون دون ترانسلاسيون. لو غروند رو هي هذه، راه هذه الحركه ديالها حركه دوران، ماشي بحال هذه فاش كيركبوا دوك دونك هنا غادي تكون فوق بطبيعه الحال. خصنا ننتبهوا مزيان. Donc, question suivante, relative, trajectoire, circulaire, curviligne, etc. Pour déterminer le mouvement ou le repos d'un corps, il faut choisir un autre corps appelé référence. Et dans référence, objet de référence, objet de référence, objet de référence. Au référentiel, le mouvement et le repos sont relatifs. يعني كنقولوا بأن الحركة والسكون نسبيان. Et l'ensemble des positions. L'ensemble des positions, c'est la trajectoire. Trajectoire est l'ensemble des positions prises au cours du temps par l'objet en déplaçant. Il y a trois types de trajectoires. Il y a la trajectoire circulaire, curviligne, rectiligne. Circulaire et curviligne et rectiligne. Un mobile effectue un mouvement de si n'importe lequel de ces segments se déplace en conservant la même direction. فاش كيكون عندي واحد الجسم يتحرك ويحافظ على نفس الاتجاه، عندنا واحد القطعة تحافظ على نفس الاتجاه، كنقولوا بأن الحركة ترانسلاسيون دو ترانسلاسيون إزاحة. درناها أيضا في الرياضيات. لا فيتاس موين سو كالكول افيك لا غولاسيون في تساوي دي على تي. إذا هذه العلاقة باش كنحسبوا السرعة المتوسطة في تساوي دي سور تي. اوكي relié correctement, relié par une flèche. إذا غادي نربطوا هادو vitesse constante, vitesse diminue, vitesse. إذا vitesse constante يعني uniforme حركة مستقيمية. la vitesse diminue يعني retardée متباطئة. vitesse augmente سرعة تتزايد mouvement accéléré يعني متسارعة. كونفيرتير إذا غادي نديرو التحويلات هنا كنحتاجو ليهم في الحركة والسرعة. إذا غنحولوا 1 heure هي 60 minutes. اوكي بالنسبه للثانيه من المينوت للسكوند، من المينوت للسكوند راه نقسموا على 60. هذه من المينوت للأور نحطوهم هنا باش ما نتلفوش. كاينه الأور وكاينه المينوت وكاينه السكوند. في هذا الاتجاه نضربوا في 60 وفي هذا الاتجاه نقسموا على 60. اذا من المينوت للأور من المينوت للأور نقسموا على 60. 60 على 60 هي 1. 0.5 اور المينوت. من اور المينوت نضربو في 60. وإلا خديت 0.5 وضربتها في 60 بطبيعة الحال راه غنلقى 30 مينوت. إذا غنحولو دابا 1 اور 20 مينوت. راه 1 اور 20 مينوت غنحولوها لمينوت. إذا هاد الأور كنضربوها من الأور للمينوت كنضربوها في 60 كتصبح 60 اور 60 مينوت 20 مينوت. وكنجمعوا المينوت زائد المينوت يعني 60 زائد هي 80 مينوت يعني 80 مينوت.
هذه دابا الكيلومتر بار اور المتر بار سكوند. من الكيلومتر بار اور كنقسمو على 3.6 يعني كناخذ 60 كنقسمها على 3.6 وكنستعملوا بطبيعه الحال كالكولاتريس باش كنحسبوا 60 الا قسمتها على 3.6 باستعمال آلة حاسبة غنلقى واحد العمليه غير منتهيه فيها بزاف ديال الاعداد، ناخذ غير عددين 16.66 من متر بار سكوند. الكيلومتر من المتر راه كنضربو جو ملتيبليي غنضربو في 3.6 يعني 5 نضربها في 3.6. الا نجزت هذه بالعمليه الحاسبه ديالي 5 مضروب في 3.6 غنلقى 18 كيلومتر بار اور. هاد الكيلومتر بار اور راه هي كيلومتر اور موان هاد الكتابه راه هي نفسها هاد الكتابه. دونك ندوزو للسؤال 32. بلاسي لو مو سويفون دون لو تكست ا ترو يعني الفراغات غنعمروهم. فيتاس دو فيكول سرعه المركبه، اكسيليري متسارعه، لو روبو سكون، بوزيسيون سكسيسيف مواضيع متتاليه، لو موفمون حركه، ايتا دو فيكول حاله السياره، تراجيكتوار المسار، لو ريفيرونسيال المرجع او الجسم المرجعي. Pour décrire au d'un corps, il faut choisir un autre corps appelé, voilà, pour décrire يعني الحركة والسكون. Pour décrire le mouvement au repos, le repos, on doit choisir un autre corps appelé le référentiel. Référentiel, ouais, le référentiel. يعني أثناء دراسة حركة جسم وسكون يجب دراسة جسم، يجب اختيار جسم آخر يسمى الجسم المرجعي. on appelle la ligne continue qui joint l'ensemble يعني الخط اللي كيجمع راه هذا بين لا تراجيكتوار المسار. تراجيكتوار on appelle تراجيكتوار. اشنا هو تراجيكتوار؟ هو الخط اللي كيجمع دوك المواضيع لي بوزيسيون سكسيسيف، والمواضيع خصهم يكونوا متتاليه. لي بوزيسيون سكسيسيف occupé par un mobile يعني التي يحتلها جسم أثناء حركته. لو موفمون دان موبيل إيديت سي سا فيتاس أوغمونت. فيتاس أوغمونت فاش كتكون السرعة تتزايد نقول أن الحركة متسارعة. أكسيليري et de plus en plus avec le temps. La distance de freinage dépend. مسافة الفرملة، مسافة الفرملة راه كتعلق بالسرعة وحالة السيارة. ايتا دو لا فيكول شنو كنقصدو؟ ولا فيتاس عندنا حنايا هنايا فيتاس اي ليتا. هنا كاينه فيتاس اي ليتا دو فيكول. فيكول هي المركب، تقدر تكون هاد فيكول سياره، يقدر يكون دراجه. فيتاس دو فيكول شنو كنقصدو بالسرعه؟ بطبيعه الحال يعني واحد الشخص كيتمشى ب 80 راه ماشي بحال واحد الشخص كيتمشى ب 100. داك اللي كيتمشى ب 100 راه ما غاديش يتفراني ليه السياره دغيا. ليطا دو فيكول يعني حاله السياره. واحد الشخص عنده الفرامل جيده ماشي بحال واحد الشخص عنده الفرامل غير جيده. ايضا العجلات، واحد الشخص عنده العجلات ملساء ماشي بحال واحد الشخص عنده عجلات يعني حرشه جديده. دوزو السؤال الموالي. répondre par vrai ou faux. سنجيب بصحيح أو خطأ. La vitesse moyenne est le quotient de la durée t par la distance d. هنا دائما خصنا نرجعوا لذاك الجدول، داك المثلث. راه داك المثلث كنحط فيه هادو بهذا التتابع. كاينه في دي تي، قلنا هذا قسمه هذا ضرب، راه في تساوي دي على تي. واش عطاونا هنا لا كوسيون دو تي يعني غنقسم تي على دي. العكس راه دي سيغ في وحنا عطانا دي. اذا فو سنرد بال مزيان نتذكروا القواعد. لونيتي انترناسيونال دو لا فيتاس اي لو كيلومتر بار اور. لا باس نديروا القواعد هنا. هذه الوحده العالميه هي لو طون هي الاور، هذه الوحده العمليه هنا لو سكوند. هذه لا ديستانس لو اور. الوحده العالميه هذه لو متر بار سكوند، هذه السكوند هذه المتر. هادو الوحدات العالميه نعاود نتذكروهم. متر بار سكوند بالنسبه للفيتاس، متر بالنسبه للمسافه، والسكوند بالنسبه للطون. شنو عطاونا هنايا؟ لونيتي انترناسيونال دو لا فيتاس اي لو كيلومتر بار اور. هذه راه الوحده العمليه. فوق الوحده العالميه هي المتر بار سكوند. سي لا فيتاس ديميني فاش كتكون السرعه تتناقص. دو بليز اون بلي لو طون لو موفمون ايديت يونيفورم. خطا. ملي كتناقص كنقولوا غوتاردي يعني فوق. Le corps et le mouvement ne changent pas sa position par rapport à un référentiel. Un corps est en mouvement يعني كان عندي واحد الجسم في حالة حركة ne change pas لا يغير موضعه بالنسبة راه فوق. فاش ما كيكونش مغير موضعه راه كنقولوا في حالة سكون. دونك كيسيون 34 تمرين 34.
Un automobiliste a remarqué un obstacle routier à distance 70 mètres de son voiture. Son vitesse est 60 km/h. Après une seconde, elle commence à freiner. Pendant la distance de freinage 40 mètres. غادي نشرحوا هذه الوضعيه نشرحوها. عندنا واحد السائق اوكي كيتمشى في واحد الطريق، من بعد واحد اللحظه شاف واحد لوبستاكل، واحد الحاجز. شحال كيبعد هذا الحاجز؟ 70 متر 70 متر. ها هي المسافه بين السياره والحاجز. هذه دي ماشي لا ديستونس دو فرينمون، هذه راه لا ديستانس ماشي لا ديستونس داغي. اوكي المسافه التي تفصل بين الحاجز والسياره. اذا قلنا عندنا واحد السياره كتمشى في واحد الطريق مستقيمي، واحد الحاجز كيبعد ب 70 متر. شحال المسافه مده رد الفعل؟ يعني من بعد ما دازت واحد السكوند السائق ضغط على الفرامل. لا ديستونس دو فريناج من بعد ضغط على الفرامل، والمسافه الفرمله هي 40 متر. دي اف تساوي 40 متر. مزيان. اذا السؤال الاول ليكسبرسيون دو لا فيتاس دي ا. شنو هي العلاقه باش كنحسبوا الدي ا؟ واش دي ا كتساوي في تي او لا دي ا كتساوي دي ار بلس دي اف؟ اتونسيون راه دي ا مسافه التوقف هي هذه العلاقه اللي كنستعملوا. اوكي ماشي هذه. لا فيتاس دو لا فواتير اون متر بار سكوند. خصنا نحولوا هذيك لا فيتاس بشحال عطاوها لينا في كتساوي 60 كيلومتر بار سكوند بار اور. غنقسموها على 3.6 غادي تصبح بالمتر بار سكوند. اذا غنستعملوا فقط الاله الحاسبه ونقسم ديك 60 على 3.6. الا استعملنا الاله الحاسبه وقسمت 60 مقسوم على 3.6 غنلقى 16.66 هي هذه. اوكي 16.66 متر بار سكوند. ليكسبرسيون دو لا ديستونس دو رياكسيون. العلاقه باش كنحسب لا ديستونس دو رياكسيون، راه لا ديستونس دو رياكسيون كنرجعوا لذاك المثلث. شنو كاين في ذاك المثلث؟ كاينه في وكاينه دي وكاينه تي. اذا دي هي في فوا تي، اذا دي ار هي في فوا تي ار، دي ار هي في فوا تي ار. اذا هي هذه دي ار تساوي في فوا تي ار ماشي في بلس تي ار. دونك لا فالور دو لا ديستونس دو رياكسيون دي ار كنديروا فقط التطبيق العددي. اذا كنحسبوها فقط. شحال لقينا في لا فيتاس؟ كناخذوا ديك لا فيتاس اللي لقينا بالمتر 16.66 متر بار سكوند. وشحال عطاونا في لو طون دو ريفليكسيون ابري اون سكوند. هاد اون سكوند هي مده رد الفعل مضروب في واحد سكوند. علاش درنا الضرب؟ لان باردون هادي راه دي ار هي دي هي في فوا تي. اذا كتمشي سكوند مع سكوند وكتبقى 16.66 متر. لا ديستونس داغي دي ا اي. شنو هي لا ديستونس داغي؟ مسافه اذا بغينا لا فالور ديستونس داغي مسافه التوقف دي ا راه حسب العلاقه السابقه هي دي ار بلس دي اف. دي ار هي لا ديستونس دو ريفليكسيون هي 16.66 متر. مسافه الفرمله راه عطاونا 40 متر، وإلا خدينا 40 زائد 16.66 راه غنلقاو 56.66 متر. مفهوم؟ لا فواتور ساغيت افون فرابي لوبستاكل. واش هاد السياره غادي توقف قبل نصدموا هذا؟ اذا شنو نحسبوا؟ شحال عطاونا في المسافه الحقيقيه بين السياره وداك الحاجز؟ 70. شحال لقينا حنايا في مسافه توقف؟ 56. اذا راه السياره غادي توقف قبل ما توصل 70 متر وبالتالي لن تصطدم مع الحاجز. اذا التمرين الاخير من هذه السلسله الاولى من الفيزياء، يعني ساعه من الفيزياء باش نحفظوا مزيان الدرس الاول ديال الحركه والسرعه ونضبطوه مزيان، خصوصا التلاميذ المقبلين على العلمي اللي غيدير علوم. Pendant qu'il est allé à la ville d'Agadir sur un camion avec une vitesse de 90 km/h عطاونا لا فيتاس كتساوي 80 كم في الساعه. فؤاد a remarqué soudain après presque 90 كيلومتر. يعني هذا الشخص راه كيتمشى في واحد دائما من الاحسن نديروا واحد السيتياسيون باش نفهموا. كاينه هذه السياره يعني من بعد واحد المسافه ديال 90 متر كيبان ليه واحد الحاجز تقريبا قدرها ب 90 متر. افون لاباريسيون دان شيان، هذاك الحاجز هو سي ان شيان sur le côté de la route passer une seconde. دازت واحد الثانيه. راه فاش كدوز واحد الثانيه السياره راه كتمشى بطبيعه الحال، مازال ما ضغط على الفرامل، من بعد غادي يضغط على الفرامل. هاد المسافه اللي قطعتها السياره قبل قطع الفرامل كتسمى لا ديستونس دو رياكسيون، والمسافه ديال الفرمله كتسمى لا ديستونس دو فرينمون، والمجموع ديالهم دي ا هي دي ار بلس دي اف كتسمى مسافه توقف لا ديستونس داغي.
اول حاجه بغينا نحسبوا لا فيتاس اون متر بار سكوند. لا فيتاس اون متر بار سكوند راه نقسمو، كناخذوها 80 كنقسموها على 3.6 فقط، وكتصبح عندنا لا فيتاس اون متر بار سكوند. ناخذوا الآلة الحاسبه ديالنا بطبيعه الحال ونقسموا 80 على 3.6. الا قسمت 80 مقسوم على 3.6 راه غنلقى 22.22. اذا هي هذه لا ناتور دو موفمون افون لو فريناج. افون لو فريناج يعني قبل الفرمله. قبل الفرمله هي هذا الشيء، يعني من هنا للقبل راه السياره كتمشى بواحد السرعه ثابته، وبالتالي لا فيتاس كونستانت دونك يونيفورم، طبيعه الحركه منتظمه. لا ناتور دو موفمون بوندون لو فريناج اثناء الفرمله. اثناء الفرمله السائق كان كيتمشى ب 80. فاش غيضغط على الفرامل السياره غتصبح 70، غتصبح 60، غتصبح 50 حتى غتوقف. كنلاحظوا بان السرعه تتناقص، اذا لو موفمون غوطاردي. ساشون كو دي اف ايكال 70 متر، مسافه الفرمله 70 متر. لا ديستونس داغي، اذا غنطبقوا هذه العلاقه دي ا دي ار بلس دي اف. شحال عطاونا في دي ار؟ دي ار حسبناها هي دي ار ما حسبناش دي ار، اذا خصنا نحسبوهم بجوج. اذا دي ا دي ار هي في فوا تي ار، مفهوم؟ زائد المسافه الفرمله دي اف. شنو هي في فوا تي ار؟ راه حسبنا السرعه سابقا 22.22 متر بار سكوند. الا ضربتها في 1 سكوند زائد مسافه الفرمله 70، هذه مشات السكوند مع السكوند غتبقى 22.22، يعني ماذا 22.22 بلس 60 متر هي تقريبا 92.22. هي هذه. اذا هذه هي مسافه توقف. اذا شنو هي المسافه الحقيقيه اللي قدر هو 90 متر؟ راه توقفت السياره بعد تجاوز 90 متر، يعني 92 متر اللي تجاوزت، وبالتالي لو كاميون صاغيت افون فرابي. نو، لو كاميون ما غاديش يتوقف الا بعد صدم هذا الحاجز هذا او هذا لوبجي. إذا إن أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناة، لا تنسى أيضا الضغط على زر الإعجاب، ضع تعليقا تعبر فيه عن ما تشعر به تجاه القناة، وأيضا لا تنسى مشاركة القناة مع أصدقائك والفيديو لتعم الفائدة. نشكركم على المشاهدة.